بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم حبايبي. النهارده باذن الله هنعمل القرنبيط. طبعا القرنبيط بيجي الشتاء بيبقى كتير. هنعمل الخبيزه. طبعا احنا بنخزن الخبيزه. طبعا الخبيزه بتطلع في الشتاء، طول الصيف مفيش. فاحنا بقى في وقت الشتاء ده بنجيبها ونخزنها. طلعتها من الفريزر، هسيبها تسيح شويه ونيجي نعملها مع بعض. نعمل ايه؟ جبنا قرنبيطه بالشكل اللي انتوا شايفينها دي. هنروح مقطعينها بالمنظر ده كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. ونبدا نقطعها، نعملها نقطع الفصوص بتاعتها. زي كده. طبعا الكبيرة هنقسمها نصين. القرنبيط ده اكلته جميلة جدا، وبيتعمل منه كام حاجة. ممكن يتعمل منه صواني في فرن البوتاجاز، ممكن يتعمل مقلي، ممكن يتفرم ويتعمل زي راس الطعمية. يعني ليه كام طريقة، بس صراحة احنا بنحبه مقلي. نعمله كده في السندوتشات كده مع الجرجير، بيبقى جميل جدا. والقرنبيط اللهم صل على النبي بتدي كتير قوي. قرنبيطه واحده اهي، شوفوا عامله قد ايه. طبعا الحته الكبيره هنروح قاسمينها. الحته الكبيره اللي زي كده هنروح قاسمينها كده اهو. تبقى بالشكل ده كده. ادي القرنبيطه بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده حبايبي. بعد كده هنروح جايبين ميه على النار تغلي. الميه دي هنحط فيها ايه؟ معلقه ملح، نص معلقه سكر، معلقه لبن بودره، وشويه كمون. دي هنسلق فيها القرنبيط، وهنشوف مع بعض بقى يا حبايبي. حطينا الميه لغايه ما غليت، وحطينا لها معلقه لبن بودره او شويه لبن حليب اللي موجوده عندكم، ومعلقه ملح، ونص معلقه سكر صغيره، وشويه كمون. وسيبنا الميه غليت، وبعد ما غليت سقطنا القرنبيط بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهنسويه 3/4 سوا. وعشان ايه؟ الربع التاني هيتقلي. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، القرنبيط سويناه 3/4 سوا. هنا دقيق، نشا، بقسماط، ملح، بودرة ثوم، توابل، معلقة كاري، شوية كمون، وشوية بابريكا. كل الخلطة دي وهنزود عليها معلقة لبن بودرة. حد يقولي طب ما تحطي لبن حليب. اقول لكم احنا هنعجن بميه، لان اللبن الحليب بيخلي القرنبيطه طريه مش مقرمشه. حطوا لكم بقلبكم في معلقه كبيره. هنجيب حاجه واسعه زي كده، هنفضي فيها الخليط كل الحاجات دي. بسم الله الرحمن الرحيم. زودوا النشا شويه، لان النشا هو اللي بيخلي القرنبيط مقرمش. نقلب كل الخليط ده كده ببعضه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو عندكم في شطار بدل البقسماط برضو بيدي طعم حلو قوي كده. زي ما انتوا شايفين كده هنحط ميه ونعجن. بسم الله الرحمن الرحيم. انتوا شايفين يا حبايبي، حطيت الميه، وهجيب 3 بيضات. وممكن اللي مش عايز بيض ما يحطش، يحط شويه بيكنج باودر، وبرضه هنحط شويه، او نحط 3 بيضات كده. لا تحطوا شويه بيكنج باودر، نحط حبه بيكنج باودر، وبعد كده نقلب كله كويس. بسم الله الرحمن الرحيم.
زي ما انتم شايفين يا حبايبي، بعد ما عملتها بقت بالشكل ده كده. حطيت شويه شطه، اللي مش عايز شطه ما يحطش، واللي عايز يحط. هنجيب شويه خضره بس مش هنكتر كده، لان لما بتكتروا الخضره بتخليها سمرة تغمقي كده. اما حبه خضره صغيرين كده اهو في قلبيها، كله اتقلب كده ببعضه. ناخد بقى ونقلي. نجيب القرنبيط بالشكل ده كده ونحطه في قلب ونطلعها كده نصفيها ونحطه في صينية جنبينا على ما الزيت يتقدح. اهو نجيب القرنبيط كده اهو، وناخدها نصفيها كويس وفي الصينية نحطها. على قد الطاسة اللي هنقلي فيها. كده زي ما انتم شايفين كده اهو. هروح واخداه في الطاسة اول ما الزيت يتقدح ارصه في قلب الطاسة وهو رد. زي ما انتم شايفين يا حبايبي اقدح الزيت، هبدأ احط القرنبيط عليه كده. واسيبه لغاية ما لونه يبقى ذهبي كده ونطلعه مع بعض. وكده القرنبيط بعد ما استوى جميل جدا، مقرمش وجميل وما شربش زيت، والطعم طبعا حكايه. لما بيتعمل يا جماعه والله في السندوتشات بالعيش الطري بيبقى جميل قوي، وشويه مخلل جنبيه وكله وبألف هنا للي ياكله. وكده القرنبيط على طريقه مطبخ ماما بطه. هنعمل الخبيزه. طبعا احنا بنخزن الخبيزه، طبعا الخبيزه بتطلع في الشتاء، طول الصيف مفيش. فاحنا بقى في وقت الشتاء ده بنجيبها ونخزنها زي ما انتم شايفينها كده. انا مطلعاها من الفريزر اهو اهي. وطبعا لما بيبقى عندنا شوربه لحمه، شوربه فراخ، شوربه بط، اي شوربه عندنا وفاضت بنعملها في اكياس ونشيلها في الفريزر. طلعتها من الفريزر هسيبها تسيح شويه ونيجي نعملها مع بعض. طبعا انتوا عارفين الخبيزه دي ليها فوائد كتير جميله جدا، ولما بتخزنوها في الفريزر بتقعد معاكم السنه، في اي وقت تطلعوها اظنكم عاملينها جايبينها طازه وعاملينها. نسيبها تسيح شويه ونيجي نعملها. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي حطيت الشوربه على النار عشان تسيح بالشكل ده، وهنحط برضو عليها الخبيزه بالشكل ده كده عشان يسيحوا مع بعض. طبعا انا قلت لكم طلعناها شويه الاول تفك شويه، ما تبقاش متلجه طالعه من الفريزر وتيجوا تحطوها على طول بالشكل دوت. هنحط عليها معلقه رز مغسوله. بسم الله. نقلبها كده لغايه ما تسيح مع بعضيها والرز ده يستوي، تغلي لغايه ما الرز يستوي وهنشوف مع بعض. هنا يا حبايبي حطيت حته دهنه وحبه زيت، عايزين تحطوا سمنه حطوا اللي يعجبكم. وهروح حط عليها الثوم والفلفل واحمرهم، وبعد كده هنشوف مع بعض. انتوا شايفين يا حبايبي الثومه بدات تحمر اهي، هنحط لها شويه كزبره كده. هنروح حاطين الطشه عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. نقلبها بالمنظر ده كده وتبقى الخبيزه خلصت. نفضيها في الطبق ونشوفها. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي ادي الخبيزه. بسم الله الرحمن الرحيم. جميله جدا وريحتها جميله جدا. وادي يا حبايبي الخبيزه سهله جدا وبسيطه وبتتعمل في ثواني.
وطبعا انا موريه لكم طريقه تخزين الخبزه ازاي تطلعوها، تبقى عندكم طول السنه. طلعوها بصوا جمالها خضرة، اظنكم مقطفينها وعاملينها لسه طازه. بتروحوا مخزنينها في الفريزر زي ما انا مخزناها كده، وتيجي وقت ما تحبوا تعملوها بتروحوا مطلعين وعاملينها. جميله جدا، وغير كده مفيده جدا للجسم. يا رب تعجبكم. لو عجبك واشتركوا في مطبخ ماما بطه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.